بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. أساتذتي الكرام وإخواني المستمعين، إني تلوت أمامكم آية مهمة من سورة النحل، سورة أكثر الله تعالى فيها ذكر آلائه ونعمائه، فلذلك قد تسمى هذه السورة بسورة النعم. والآية التي تلوتها هي آية نستمعها كل أسبوع يوم الجمعة في الخطبة الثانية في جميع أنحاء العالم، فهذا إن دل على شيء فإنما يدل على علو معناها ووفرة أهميتها. فلذلك قال عميد حملة القرآن في هذه الآية: ما في القرآن آية أجمع لحلال وحرام وأمر ونهي من هذه الآية. ولذلك قال ألد الأعداء للإسلام عندما استمع إلى هذه الآية: إن للقرآن حلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق وإنه يعلو ولا يعلى عليه وما هو بقول بشر. الفضل ما شهدت به الأعداء. ففي هذه الآية أمر الله تبارك وتعالى بثلاثة أشياء ونهى عن ثلاثة أشياء. فهذه الآية تجمع بين خير الدنيا وخير الآخرة. أما الشيء الأول الذي أمر به ربنا تبارك وتعالى هو العدل. ما معنى العدل؟ ففي العدل أقوال. قول ينسب إلى سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنه يقول: العدل معناه التوحيد، يعني لا إله إلا الله. لكن شرح صاحب فتح القدير بأن ينبغي لنا أن نأخذ بمعنى اللغوي للعدل، وهو أن نكون بين طرفي الإفراط والتفريط، وأن نكون عادلا ومعتدلا ومتوسطا في كل أمر من أمور الحياة. فهذا هو العدل. والعدل في العبادة، والعدل حده أن نضع الشيء في موضعه، وذلك ضد الظلم. فالعدل متطلب بشريعة الله تبارك وتعالى في كل مجال من مجالات الحياة. والأمة التي ننتمي إليها ونفتخر بها من مزاياها الخاصة أنها جعلت أمة وسطا، كما قال الله تبارك وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. والشيء الثاني أمر به ربنا تبارك وتعالى هو الإحسان. فما معنى الإحسان؟ فله معنيان. أما المعنى الأولى فهو الذي صرح به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سأله جبريل عليه الصلاة والسلام: ما الإحسان؟ فقال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فالإحسان أن نكون خاشعين خاضعين في العبادة، أن تكون قلوبنا متوجهة إلى الله تبارك وتعالى حق